السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ تنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي نبارطاجي معكم ديكوراسيون تاع البوفي او دانيفرسير تاع مغين دو نيج كوم سيتي برومي. دونك غادي نخليكم ديجا مع هاد لا بتيت فيديو باش تشوفوا لا ريزولتا فينال اي ابري غادي نبارطاجي معكم كاع لي ديتاي. هنايا غادي نتقاسم معكم الديكوراسيون اللي انا خديت. هانتوما كيف تشوفوا هنايا سي ان كيت اللي خديته من امازون. دونك هاد لو كيت ها هو نورمالمون هما يلون بريزونتو كوم سا، مي انا غادي نبدل شويه في الديكوراسيون، يعني كل واحد يجي يزيد هكاك لي توش ديالو. هاد لو كيت فيه دونك لي بالون، هانتوما غادي نوريكم فيه هاد لي بالون هادو، معرفتش اكزاكتومون شحال ولا كاتبين هنا، غادي نقول لكم بالضبط ما كاتبينش. بون فيه هاد لي بالون، فيه هادي الوغ تتنفخها هي كبيره كيف تيبان لكم. انت نسرحها هنا باش تبان لكم مزيان، شفتوا تتبان هنا بحال هكا. فيه تاني دو هكا، يعني هادشي كله تيمشي مع لا ديكوراسيون تاعت لي غين دو نيج. فيه دو بحال هكا، فيه دو تاع لي بالون هادو، فيه لي غين فوالا دو كوم سا، وفيه هاد لي طوال. بون هي سي فري ما كبيراش بزاف مي صافا. وهاد لو كيت كله داير 21 اورو، هذا من امازون اللي يحب يشريه راه الصراحه فيه كل شيء وما وداير ورخيص. بالنسبه لهاد لي بالون انا زدت شريتهم من اكسيون، هكا فيهم هكا تصاور وسي تاع لي برانسيس كي تيبان لكم هنايا، لقيتهم في اكسيون. لا مهتمين راه ما غاليينش. زيد خديت 3 بحال هكا 3 باكي، كل باكي فيه 6. وخديت هاد لي ريدو اللي جايين على هاد الشكل هكا. انا غادي نوريكم الديكوراسيون اللي غادي ندير بهم وغادي تشوفوا الشكل معايا كي غادي يكون. دونك بديت بهذه هي الاولى، عاد ابري غادي ندير هادوك لي ريدو اللي وريتكم، ومن بعد صافي من بعد ما لصقت هذاك هانتوما كيف درت ليه على هذا الشكل. خليت داك لي سباس اللي تيبان لكم من البلافون تما باش ندير فيه داك لارش دو بالون. وهذا خديت الغوص، هذا غادي خديت غير ان سول غيدو، دونك غادي نقسمو على 2 باش نديرو في لي كوتي. نتوما شفتوا كي تيجي غادي من بعد نصور لاميه بالنسبه لنا هنايا انا جو بريفيري ندير ان ريدو. اون فيت عندي هاد لي ريدو هكا اللي ملاصقين اون فيت 2 et donc ça fait, je trouve que ça fait joli en fait le blanc. Je préfère نديرهم هما على هذاك لا ناب لي دو فوا تلقاو دوك لي ناب en plastique ولا vraiment c'est pas du tout joli, mais هكا جا زوين. en fait تتبقى ان ايدي الى ما كانش عندكم فريمون ان غروند ناب اللي غادي تدرك لا طابل كلها من القدام. دونك الا عندكم ان ريدو في لو ميم تيم ولا في لي ميم لي كولور اللي فيهم ممكن تستعنوا بهم، راه تيجي ديكور زوين.
صافي هنايا من بعد ما نفخنا كاع لي بالون هادو حتى هما كسك سادون. ودابا غادي نبداو نصاوبوهم في هاد السينتا. اون فيت تيبيعوها لك معاهم فيها متقيبات باش تصاوبي هذاك العرش كله. هو صافي من بعد ما كملنا لي بالون علقناهم. هاد لي بالون اون فيت ممكن تصاوبوهم على حسب الرغبه ديالكم والشكل اللي بغيتو تدولوها على الديكوراسيون كلها، بغيتو ديروا غير النص. المهم تيبقى او شوا او اوسي على نومبر لي بالون اللي عندكم اللي شريتو في لو كيت. مي هذا ما يمنعكمش بانه الا خديتو ان كيت وما لقيتوش فيه لي بالون بزاف ممكن تشريو بالون اخرين. هذا الشيء اللي درت انايا حتى شفتهم ما كاينينش بزاف جي راجوتي دوطخ بالون. دونك هكا تيكون الشكل النهائي ديالو. هنايا فوالا بديت صاوبت شويه لو بوفي اولا الطابل ديالي. نقرب لكم هنايا لي دراجي اللي صاوبت معاكم او لي بتي ساشي اللي فيهم لي بونبون اللي يديو معاهم لي زونفون. هنايا خليت البلاصه فين ندير الكاطو. En fait, aux dernières minutes, mon mari il a trouvé un petit bijou. En fait, c'est très joli. Regardez là, c'est une princesse. Au fiha aussi le voilà, un numéro ou une petite bougie. Vraiment, ça tombait très très bien avec le thème. هنا il y a les chaussettes aussi. اللي صاوبت معاكم. هنايا درت ان بوتي باني اوسي في الدوري باش يمشي اسورتي. درت فيه لي كادو لي بوتيت في او لي بوتيت برانسيس. هنايا لي زاسيات و لي سيرفيات يتو. ان فيت سا فريمون بور فير بليزير aux enfants تيبغيهم هكا. واخا حنا تنبغيو حاجه سامبل ولكن ماشي مشكل. ديجا هذا كي قلت لكم سان انيفرسير بور انفون دونك بور فير بليزير اوز انفون. هنايا درتها باش ندير فيها لي كوب كيك. دونك حتى لدوما ان شاء الله. هادو لو صابلي اللي صاوبت معاكم زوقتهم هكا دونك حطيتو. aussi le deuxième côté la même chose. خاصني جيست بغيت نزيد لو صابلي كلي او شوكولا مي خليته او ديرنيير مينوت. زدت تاني درت لي زاسيات هنايا لي غوبلي باش يكونوا اسي. هنايا لي بوتي كادو بور لي غارسون حيت ما درت هادوك لي كورون بور لي في وهادو بور لي غارسون. وهنايا زدت ليهم في هاد لي باني لي بونبون لي بغاهم هكا. هادوك اللي درت لهم يدوهم معاهم. en fait ما درتش دو شوكولا مالغري خديتها مي افيك لا شالور فريمون سي با بوسيبل. يعني غادي غير يوسخوا حويجاتهم دونك لا سي با لا بين. هنايا جي راجوتي اون اوتر طابل فوالا درت فيها اوسي لو ميم ريدو. فريمون اون ديري با كو سي ان ريدو فريمون اون ديري كو سي ناب كي لي مانيفيك. فوالا هنايا زدتها هكا افيك لو بوتي نيو كوم سا que ça donne واحد بتيت توش. وهنايا هاد لاطابل درت فيها لي بواسون. دونك هادو هنايا درت الماء درت فيها هما دوك لي تيكيت اللي بارطاجيت معاكم في الفيديو السابق. ها هما. هنايا درت لي جو بور لي زانفون اللي حتى هما درت فيهم دوك لي تيكيت اللي بارطاجيت معاكم. هنايا درت في هاد الباني هنا اون فيت سي ان طابل ارجنتي الا لاحظتوا معايا. هنايا درت ان طابل دوري ايوا وهنا درت ان طابل ارجنتي بور شونجي ان بتي بو. هنا درت فيها هادو لي زونفون. هادي قلت غادي نشوف ان نوتر باش ندير فيها لي بوب كورن دومان. وهنايا سي لا ميم ستيل. اون فيت الا سي فو زيت انتريسي البنات هادو راه كاينين في اكسيون راهم موجودين. هنايا درت فيها لي فورشيتي لي كويير. هنايا وجدت البريد تاع اتاي والصوانيه الا كانوا كاينين دي بارون اللي غادي يجيو مع وليداتهم دونك غادي نبروبوزي ليهم دو تي ماروكان. ايوا وبالنسبه لهذا السيرفيس تاع البنات
الا اوسي vous êtes intéressé باسكو كاينين البنات اللي سولتوني عليه، راه هاد لو سيرفيس كنت خديته من سي ديسكونت. الا كتعرفوا هاد لو سيت فريمون الي مانيفيك. دونك فيه هاد لي 3 هاد لي 3 بريزونطوار تاع الكاطو. وسي هادي انا هنا نقصت منها وحده باسكو هي فيها 3، وفيهم هاد لو بوتي كور هكا، وفيهم هاد لي بلاطو حتى هما. اون فيت كنت خديتو ب 80 اورو، راه في لو سيت سي ديسكونت. ايوا صافي البنات، هانتوما تيبقى هكا هو الشكل ديالي. حيدت لي شيز باش يلقاو لي زونفون لي سباس. ايوا صافي خليت هكا، خليت كوميم هنايا لو بتي ستيل كوميم هنايا ان بتي بو اورينتال كو صافي لو رابيل سي افيك لو بتي بوفي. و تيكون الشكل النهائي هو هذا. بغيت نتمنى الفيديو ديالي يكون نال الاعجاب ديالكم، والافكار ديالي حتى هما البسيطه تكون عجبوكم. الا عجبوكم ما تبخلوش عليا بلي لايك ديالكم وتابوناو للشين. مرحبا بكم، وما تنساونيش من لي كومونتير ديالكم. تنخليكم على الف خير، والى الفيديو القادم ان شاء الله.